مشاهدينا ومشاهدي صوت مهم، برحب بحضراتكم جميعا مع حلقه جديده من برنامجكم صوت مهم، واكيد برحب بزميلي في الاستوديو سيد عمران. اهلا بيك سيد. اهلا بك نجوى، واهلا بكل مشاهدينا الكرام اللي بيتابعونا في اي مكان كانوا. الحلقه اليوم ان شاء الله اتمنى هي تعجبكم معنا بعض التقارير الهامه والمتنوعه. بالفعل سيد معانا تقارير مهمه جدا النهارده واصوات هامه، يمكن هنبداها بتقرير هام جدا خاص بالمشروعات القوميه اللي احنا بنقوم فيها او الدوله بتقوم بيها بصفه عامه. مشروعات كتيره جدا وطبعا منتشره في كافه ربوع مصر، لكن اثير من فتره ان في ناس ما بتاخدش مستحقاتها، وشفنا الفيديوهات الخاصه بالناس دي، وناس ادعت وناس قالت وناس. ففي احد المقاولين او احد الشركات الهامه اللي دخلت في هذه المشروعات حب يسجل تجربته مع المشروعات دي وتجربته مع الهيئه الهندسيه طبعا القوات المسلحه، وان هو بياخد مستحقاته، بياخد شغل كويس، الشغل اللي ماشي تمام. بالفعل نجوى كما ذكرت هو الاستاذ عبد السلام عوض من شركه الماسه للمقاولات، وقال عن التجربه الفعليه لشغله مع القوات المسلحه. هو كل ما وقع هو يعني دي شهاده من ضمن الشهادات المواطنين، وهو طبعا هو مسؤول عن كلامه، هو اللي كمان اكثر بيتعامل. ونقلت لنا هذا التقرير الزميله منال الحجازي، كان تقرير وافي وشرح حاجات مهمه جدا. لكن انا بقول نجوى نشوف الاول التقرير. طبعا نشوف التقرير الخاص بالمشروعات القوميه مع المقاول او الاستاذ عبد السلام عوض. حاج عبد السلام عوض، احنا سمعنا ان حضرتك من ضمن الشركات اللي بتتعامل مع الجيش المصري، ويهمنا نعرف ايه اخر المشاريع اللي انت بالفعل قمت بيها مع المؤسسة العسكرية. حضرتك احنا بنعمل في مجال المقاولات من سنة 2007. من 2007 ل 2017 بنعمل مع شركات القطاع العام ومع شركات مقاولات الباطن. واول ما دخل الجيش في اول عام 2016 دخلت شركات الهيئه الهندسيه في مجال المقاولات. حضرتك في مصر هنا اشتغلنا معاها مقاول باطن من خلال شركات اوراسكوم وابناء حسن علام، والشركات اللي هي شغاله تلقائيا مع الهيئه الهندسيه لمجالات حضرتك الطرق والمقاولات. اشتغلنا حضرتك في مجال الطرق والانشاءات والكباري مع الشركات اللي بتعمل مع الهيئه الهندسيه، اشتغلنا معاها مقاول باطن. واقدر اقول لحضرتك ان الشركات شغاله على قدم وساق وما تاخرش لنا اي متعلقات خالص مع شركات الباطن. وشركات الباطن برضو بتصرف على ايدينا وقدامنا من الهيئه الهندسيه، وكل شغل تمام في الانجاز وفي الوقت. وحضرتك ما فيش متاخرات، يعني ماكسيمم العادي، يعني ماكسيمم شهر ونص حضرتك، وبنصرف مستخلصاتنا. والشركات اللي بتعمل تلقائيا مع الاداره الهندسيه بتصرف برضو مستحقاتها، والامور ماشيه تمام. حضرتك شغالين طبعا، شفنا كفاءات شغل، شفنا توسع في مجالات الطرق حضرتك تحت رعايه سعاده الرئيس. طريق حضرتك منخفض القطاره بطول حوالي 350 كيلو، طريق محور 30 يونيو يربط ما بين بورسعيد والقاهرة، طريق حضرتك السويس، طريق الصحراوي. اشتغلنا في جميع المشروعات حضرتك اللي هي يدعو ليها سيادة الرئيس ان هي من المشاريع الكويسة اللي هي موجودة حضرتك بتخدم البلد ككل. كنت سعيد وانت بتتعامل مع المؤسسة العسكرية؟ طبعا حضرتك احنا اشتغلنا معاهم وناس فاهمة وناس كفاءات. شغالين معاهم حاليا دلوقتي في كورنيش مطروح الجديد وفي مدينة العالمين، ومن الناس الفاهمة والناس اللي عندها كفاءات في الشغل كلها، عندها كفاءات في التنفيذ. اشتغلنا مع العميد حسام الدين مصطفى في الطريق الصحراوي، الراجل كان بيدي قراراته وهو ماشي، خامات مرفوضة يشيلها، ما عندوش مثلا خواطر في الشغل، ما عندوش خواطر في التنفيذ.
كان سيف، يعني كان الراجل بيتكلم المؤسسة العسكرية بتختلف أكيد عن المؤسسة المدنية. طبعا. هو حتى في التنفيذ حضرتك كان سيف في شغله، وهم من الناس التمام حضرتك في التنفيذ وفي الصرف كمان يعني. بالنسبة للمستحقات بقى في محاسبتك مع مع المؤسسات العسكرية، بتكون في أي تأخيرات؟ احنا حضرتك شغالين مع شركات هي بتعمل مع الإدارة الهندسية تلقائي، واحنا شركات بتصرف لنا على طول، ما بتأخرناش أكتر من شهر. شركات من الشركات الكبيرة في مصر زي أبناء حسن علام، زي أوراسكوم، من أكبر الشركات زي سمنتو، الشركات اللي هي شغالة في البلد تلقائيا مع الإدارة الهندسية ومع الخدمة الوطنية، ما بتأخرناش أكتر من شهر، ماكسيمم شهر ونص، وبنصرف مستحق. الشهر ده بقى اسمحوا لي أنا أوضحه للناس حاجة واحدة بس عشان نعرف إن جيشنا ملتزم، جيشنا موعد، جيشنا عمل ومش كلامه بس. النهارده انا لو في تعامل بيني وبين الجيش المصري علشان يتم محاسبتي، لازم بتجيلي لجنه بتستلم مني اعمالي انا. لو لقيتني عملت العمل بنسبه 100% سلم واستلم. لقيتني انا اخطأت في حاجه، استحاله تسلمني قبل ما تستلم مني بنسبه 100% اني مفيش عندي ولا خطأ في المبنى. صح كلامي ولا غلط؟ مظبوط كلام حضرتك صحيح. هو ده اللي كان يهمني، ان التعامل مع الجيش المصري هو شرف لاي انسان بيتعامل مع مؤسسه عسكريه. اظن الكلام اللي احنا سمعناه مع الحاج عبد السلام عوض بيرد على جميع اسئله في دماغ كل الساده المشاهدين. تحيا جمهورية مصر العربية. عدنا لكم بعد ما شاهدنا تقرير الزميلة منى الحجازي، حيث نقلت لنا اللقاء الخاص مع الأستاذ عبد السلام عوض من شركة الماسة للمقاولات. أنا بقول دي شهادة من أحد المقاولين، وهو قال على حسب تجربته الفعلية مع القوات المسلحة. وإحنا في الفعل إحنا ما لناش رأي، إحنا هو يعني أظن كده هو ده رأيه وتعامل أكتر، هو اللي شاب عينه. ولكن إحنا برضو اللي حفزنا أكتر إن في مشاريع قومية في البلد تقام. يعني انا بقول في واقع على ارض الواقع بعض المشاريع القوميه في البلد خاصه للبلد دي مصر، تمام، تقام على ارضها. فدي يعني ده واحد شاهد عيان كما ذكر لنا الاستاذ عبد السلام عوض. هو في الحقيقه الهدف من التقرير بتاعنا اكتر ان احنا نسلط الضوء على المشروعات القوميه ده، وده مهم جدا الناس تعرف حجم المشروعات وحجم اللي بيحصل في البلد قد ايه. كمان المهم ان احنا المشككين في مدى امانه القوات المسلحه بتاعتنا يعني شاهد من اهلها زي ما بيقولوا. فده مهم ان حد بينقل الصوره من واقع الشغل الحقيقي. ده حاجه مهمه. دلوقتي احنا معانا تقرير من محافظه الاسكندريه بالتحديد من نجع حفيظ تابع لحي عمريه ثاني. الاهالي بيشتكوا من الصرف الصحي. الصرف الصحي بيقولوا هيئه الصرف الصحي بيقولوا ان هم فرضوا عليهم قيود او غرامات 5000 جنيه. المشروع خاص بالبلد وهي منحه، وللاسف بيعرض الاهالي ان هم بدل ما يحظوا بيها الصرف الصحي لا عاوزين يغرموا اكثر من كل بيت 5000 جنيه. ايه السبب؟ ما نعرفش. شر البليه ما يضحك. ازاي يعني حضرتك تغرموا، يعني كهيئه صرف صحي بتعمل مشروعات خدميه تغرموا المواطن البسيط اللي هو يعني عايش اهو بيقول يا هادي بياخد نفسه بالعافيه، ودي احنا شايفين الغلا والحياه الصعبه اللي احنا عايشينها فيها، كمان يدفع غرامه بتقولوا ان هم سببوا في اتلاف ايه؟ شبكه ايه اللي هيكسروا المواسير مثلا بايديهم مثلا يعني، وهيكسروا حاجه بتخدمهم يعني ايه الاتلاف؟ وحتى وان كان تم الاتلاف مثلا برضه انا غرم المواطن. انا مش قادره افهم ازاي يعني تزودوا على الكاهل المواطن اعباء. ده هم يعني ده قريه وتعبانه والناس بتقول يا حيطه داريني. يعني ادينا شايفين الدنيا غلا ازاي والوقت صعب ازاي، والسيد رئيس الجمهوريه قال يا جماعه رفقا بالناس ورفقا بالفقراء ورفقا ولازم يعني مش ممكن يا جماعه مش ممكن. طب نشوف الاول لو التقرير مع الاهالي الاول ونرجع لحضراتكم مره ثانيه. اهالينا في منطقة نجع حفيظ بالعمرية ثاني، احنا النهارده جينا عشان نوضح المشكلة بتاعة الصرف الصحي الموجودة هناك، اللي كانت هي عبارة عن تعدي، وطبعا الشركة كانت عاملة تعدي يعتبر، بدل ما تعمل مقايسة
وتدفعك ثمنها، لا اتهمتك بقت انت متعدي على خط صرف صحي. بالنسبه للمؤسسه حكوميه كمؤسسه صرف صحي تعتبر جريمه. فطبعا في على اثر الموضوع دوت في ناس تنفيذ الاحكام خدتها وفي ناس اتحبست وفي مشكله كبيره. طبعا تدخلنا في هذا الموضوع، وطبعا الاساسي في الموضوع ده الاستاذ عبد الناصر ابو الوفا. فاحنا عايزين نسمع منه الحل بالظبط اللي احنا كنا متواجدين فيه مع اللواء محمود نافع رئيس الشركه، فبرضه هيعرض الحلول بالظبط يعني اللي حليناها معاه ان شاء الله. اتفضل. وفي الحقيقه الموضوع يعني يمس كل اهالي العمريه، مش يمس نجع حفيظ فقط، ولكن كل المناطق التي تم تركيبها من بدايه مشروع جهاز تنفيذي للصرف الصحي. كل الناس هتدفع ثمن مقايسه زيها زي اي مقايسه الكهرباء، زي مقايسه الصرف الصحي. طبعا في بدايه الموضوع اتصل بيا المهندس محمود عبد الفتاح ان في مشكله موجوده في نجع حفيظ. ايه المشكله يا باشمهندس محمود؟ بالتفصيل ان في ناس تم ضبطها عن طريق مباحث تنفيذ الاحكام، وبالفعل فورا توجهت الى باتصال تليفوني لرئيس شركه الصرف الصحي اللواء محمود نافع، والراجل مشكورا قال لي احنا لينا حقوق وطالبنا بيها، ولكن الاهالي امتنعت ان هي تدفع الفلوس دي. قلت له يا فندم يبقى في طريقه افضل من دي، ان احنا نوجه للناس ونبعت نخاطب الناس مره واثنين وثلاثه واربعه، بحيث ان احنا نقدر ما نأذيش حد، ما نضرش حد. الناس اللي اتضرت دي كلها فيها ناس كبيره في السن جدا، فيها ناس ما تستحقش ان هي تتحبس بدون وجه حق، والناس دي بالفعل ما ارتكبتش جريمه تعاقب عليها. انت ارتكبت جريمه تحاسب عليها، انا ما ارتكبتش جريمه، فمش من حق الدوله ان هي تعاقبني على عدم ارتكاب الجريمه. ارتكبت جريمه واعاقب، ما فيش جريمه يبقى ما فيش عقاب. بعد تواصل اخر مره ثانيه توصلنا ان اللواء محمود نافع قال بالخط باللفظ الواحد ان كل اهالي العامريه تحديدا الذين تم لهم تركيب وصلات الصرف الصحي عن طريق جهاز تنفيذي سيقومون بدفع مقايسه. المقايسه دي زي مقايسه شركه الكهرباء، زي مقايسه الميه، زي اي مقايسه، زي مقايسه شركه الغاز، هي كلها بنفس السيستم. طب انت هتدفع ليه؟ انا ما ارتكبتش جريمه، خلاص الجريمه تم ايقافها تماما كما افاد اللواء محمود نافع امبارح، وقال تم الغاء ال 2000 جنيه اللي هم التعديات على كل المواطنين الذين تم لهم تحرير محاضر، وهم 83 فرد اللي تم لهم محاضر 83 فرد. تمام. لما وصلنا للمعلومه دي ان الناس هتبدا بس تساعدنا في يعني في تحصيل رسوم الدوله اللي اشار اليها اللواء محمود نافع، ان دي تعليمات رئاسه الوزراء بان الناس اللي ركب لها مشروعات صرف صحي دي خدت الخدمه. احنا كدوله علينا تجهيز المحطات الكبيره وتجهيز المشروعات الضخمه اللي هي المواسير الضخمه اللي احنا بيعدي فيها مياه الصرف الصحي دي على نفقه الدوله. الوصلات الخاصه بالمواطنين يتم دفع كمقايسه للمواطن وعلى ادنى شريحه، يعني اقل الشرايح التي اشار اليها رئاسه الوزراء. في شرايح عاليه جدا، يعني مش هيعامل العمريه زي محطه الرمل، زي ميامي، زي بحري، مش هيعاملنا طبعا بنفس المعامله دي. المعاملات دي على حسب المناطق المحدوده. طبعا احنا اشرنا له قلنا الناس دي فقيره جدا، والناس دي ما معهاش، والناس دي قدراتها الماليه يعني لا تسمح. والراجل مشكورا قال لي يا استاذ عبد الناصر انا هقسط لهم كل المبالغ المتاحه، يعني من خلال برضو القانون اللي يسمح له ان انا اقسط 50%، 60%، 70% على حسب الجدول. فاحنا كلنا كده متواجدين لرفع الظلم عن الناس، ولكن احنا كلنا متواجدين كل واحد، حتى الناس اللي دفعت من فلوس التعديات سيتم استرجاع المبالغ اللي دفعوها اللي هي ال 2000 جنيه قيمه التعديات. يعني في بند تعديات 2000 جنيه سيتم رفعه تماما من المقايسه كلها. يعني حتى الناس ال10 الاخوه اللي دفعوا وراحوا عملوا مصالحات، في 10 راحوا دفعوا مصالحات، وفي 20 مطالبين ان هم يروحوا شركه الصرف الصحي يوم الاحد اللي جاي. فيا ريت برضه حضرتك تساعدونا بحيث كل واحد ليه مشكله. احنا برضه هنبقى متواجدين ان شاء الله يوم الاحد في شركه صرف صحي على اساس يوم الاثنين اللي جاي ان شاء الله، مش يوم الاحد، على اساس نحل المشكله دي. الاداره اللي في العمريه، في اداره العمريه اللي هي في النصريه الجديده. تمام. فكل واحد ليه مشكله هيجي واحنا ان شاء الله هنبسط له الموضوع لابسط الحلول. سيان عملوا مقايسات يبقى خلاص المقايسه دي هيعملها على حسب الادوار الموجوده. يعني في واحد باني دور واحد مش هيعمل له مقايسه زي ابو 3 4 ادوار، يعني زي ما
بقى بتعمل شركه الميه برضو مع او شركه الكهرباء، كل عداد مختص بذاته، كل مكان له مؤسسته. ولكن احنا برضو اتفقنا مع اللواء محمود نافع على اقل شريحه يعامل عليها اهالي منطقه العمريه، لان احنا مش زي اي منطقه، احنا منطقه يعني نائيه جدا وضعيفه وفي نفس الوقت تعتبر شبه عشوائيه. فاحنا عشان كده بدانا ان شاء الله في خلال اللحظات الايام اللي جايه دي هنقدر نحل مشاكلنا كلها، وكلنا معاكم وكلنا قلب على قلب رجل واحد، كل واحد ياخد حقه وكل مواطن ياخد حقه والدوله تاخد حقها بالطريقه السلسه اللي توفر على المواطن يقدر يعني يتحمل قيمه الضغوط وقيمه الحاله اللي احنا فيها. يعني المفروض المنحه اللي بتبقى جايه من بره دي ما حدش بيدفع فيها، دي جايه للقرى الفقيره والناس الفقراء، فده جاي من منحه دوليه من البنك الدولي، وفي مستخلصات طالعه مع المقاول متوصله لغايه المنازل. طبعا. يعني دافعها البنك الدولي للاهالي، الناس تدفعها ليه؟ كل رب اسره مسؤول عن نفسه وعن اسرته وعن جاره. احنا كلنا مسؤولين نظهر الحق عشان نعرف نحاسبه. لو واحد موظف او مسؤول فاسد كلنا بالصحافه بالاعلام نعرف نحاسبوه، لكن لو احنا اختلفنا في بعضينا هننزلوا تحت ثاني. احنا مش عايزين نحط العيب على مسؤول، المسؤول ده موظف، احنا العيب علينا احنا، العيب علينا احنا بنراعي الخطا وبنسكته. فاحنا العيب علينا احنا، نتجمعوا كده ناس محترمين بشكل حضاري محترم زي ما انتم دايرين، وضع يشرف وجيل يشرف، وكلكم فيكم متعلمين وفيكم اكبر مني واحسن مني كلكم طبعا، ولا نزكي انفسنا على احد، بس احنا عايزين تتكلموا ايه بوضع حضاري يعني بالراحه، لان المسؤول الموظف ده موظف، ده هياخد له سنه سنتين وهيمشي. صحيح. هي مش بتاعته، ده موظف، اخطا يتحاسب على خطأه، حصل خطأ نحاول نصلح الخطأ ونستمر من جديد عشان نبني مش النقع. ما هو النقع ده هو الدولة، النقع ده هو النصرية، هو العمرية، هو الدولة، بيتك هو الدولة. لو انت سمحت على غلط في بيتك هتسمع على غلط في الدولة. رجعنا لكم تاني بعد ما شفنا مأساة القرية دي وقد ايه هم بيتكلموا بوجع. يا جماعة حسوا بالناس. هيئة الصرف الصحي 5000 جنيه، ايه مين اللي تدفع أسرة 5000 جنيه في إصلاح حاجة خدمية البلد ملزمة بيها؟ ازاي؟ بأنه منطق في الكون كله اقدر ادفع مواطن يدفع في شبكه صرف صحي عشان اتلفت وغيره؟ مش مسؤوليه المواطن يا فندم. ولماذا كمان النجع ده بالذات او المنطقه دي بالتحديد او بعض المناطق، يعني اشمعنى دي لازم ليه؟ اي مكان عن كافه المناطق. اصلا المشروع دخل اكثر من كام منطقه. يعني أيوة. المشروع الصرف الصحي دخل كام مناطق وهي كمان منحه من الدوله، لكن عرض اخلي المواطن يدفعها دي حاجه غريبه. حرام عليكم، ارحموا الناس الغلابه. ده بالاضافه نجوى، بالاضافه كمان ده في مشكله ثانيه، هم اضافوا الصرف الصحي على فاتوره المياه، يعني كمان حتى نسبه 25% ميه و75% صرف اللي هو هيدفع كمان. يعني انت دافع، طب ليه؟ يعني هي زي منحه وازاي المواطن يشيل حق المنحه دي، يعني يتم دفعها من جيبه. هل تم يعني مش عايزين نقول اختلافات وسرقات في الموضوع ده مثلا؟ يعني ده سؤال، انا ما بتهمش حد. هو ممكن تخمين بالفعل كما ذكرت. يعني هو فعلا يعني هو ازاي منحه ازاي تدفع المواطن؟ ولو كان اصلا يعني لو كان كمان يعني حد اخطا من المقاولين اللي عندك او اللي شغالين او ما عملش اللي هو المشروع كويس او اتلفه، ما بيجيش المواطن يشيله. وان شاء الله هنتابع معاكم باذن الله لحد ما الناس تاخد حقوقها، وان شاء الله ما يدفعوش بعد كده جنيه للصرف الصحي. لا طبعا ما ان شاء الله. تمام، احنا ان شاء الله هنتابع الموضوع باذن الله وهنهتم بيه دايما، واحنا معاكم. المهم صوتكم انتم، صوت اهالينا في كل مكان لحد ما الناس دي كلها تاخد حقها باذن الله. ان شاء الله ان شاء الله مع حضراتكم في اي مكان باذن الله. دلوقتي ننتقل الى تقرير اخر من محافظه الاسكندريه. طبعا جمعيه قطر الحياه برئاسه الدكتوره عبير يسري الزميله الاعلاميه، طبعا اقيم فيه مبادره ايد في ايد. طبعا دي كانت منحه من الاتحاد الاوروبي بعملوا حاجات بعض المشاريع الهامه، وقيمت هذه الفعاليه وهو كان الحفل الختامي حضر فيه السيد مدير التضامن الاجتماعي وغيرهم، وكذلك السيد الوكيل وباقه من منظمات المجتمع المدني حضرت في هذه الفعاليه. هو في حقيقه المبادره دي او مبادره الاتحاد الاوروبي عملت كذا مبادره في الفتره الاخيره دي، وكانت انا تابعت اللي كانت في الصعيد وشفت فعلا تقارير خاصه بالسيدات هناك وقد ايه هم مبسوطين ان هم زي ما بيقولوا علمني
يعني لا تعطيني السمكه ولا علمني كيف اصطاد فعلا. بالفعل هم مبسوطين جدا وعملوا فلوس كويسه وعملوا بايديهم حاجات كويسه جدا، ولدرجه ان هم كانت الزميله منى عراقي كانت مستضافه فبتقول لا ده انا هسيب الاعلام واروح اشتغل معاكم، من ان هم مبسوطين جدا من الدخل اللي حصل لهم. فالحاجات دي كلها مهمه جدا لخدمه المواطن. طب فعلا نجوى، طب احنا قبل ما نتكلم عن التقرير هنشوف برضه التقرير الاول ونرجع حضراتكم مره ثانيه. اسكندريه من الجمعيات اللي هي احنا مصنفه اساسا اسكندريه من المحافظات عاليه المستوى. هيئات بتيجي لها عشان خاطر بتروح للمحافظات اللي هي مستوى الدخل فيها اقل زي الصعيد وزي خاصه سوهاج وهكذا وهنا واسوان الحتت دي. فبس ده ادى ان في اسكندريه الجمعيات فيها كتير بتتعامل بشكل خيري. يمكن المشروع ده كله تنميه، كله رفع قدرات الجمعيه للتنميه، رفع قدرات احنا من الاول الجمعيات المحوريه رفع قدراتها عشان تبقى مركز خبره قوي للجمعيات، او في الادارات المختلفه. احنا اشتغلنا في 3 ادارات، او في الادارات اللي احنا اشتغلنا معاهم المنتزه والوسط او شرق. كمان بشكر المركز المصري والجمعيه المحوريه لان هم كانوا الايد اللي موجوده في المجتمع موجوده في الجمعيات، هم اللي كانوا بيقوموا بالتدريبات، هم اللي كانوا بيتابعوا، هم اللي كانوا بينفذوا المشروع بايديهم يمكن اكثر مننا احنا بتوع الهيئه. احنا برضه في الهيئه احنا بنبص على الاجراءات اكثر، لكن هم بيبصوا على بالتفصيل بقى، الدبس بيبصوا على كل حاجه كل خطوه بالملي، مفيش حاجه بتطلع من تحتهم. هم كمان انا بشكرهم على المجهود اللي عملوه، وفعلا انتوا سندتوني واسلكتوا صدري وكان ادائكم رائع. امشي عالصعب وعرفت انا لما كبرت ان اللي تفكر في ازمه منه ملوش لازمه واكيد عالصعب يقدر. قالوا عني زمان ما هم بيضيع وقت لا يوم سلمت وامبارح كنت الوقت الى قلبي من جوه قال لي اديني القوه في طريقي مشيت واديني ثبت. الاستاذ محمد علي اتفضل. مشاهدينا الكرام يسعدنا نلتقي بالدكتوره عبير يسري اسم مجلس اداره جمعيه قطره حياه. طبعا النهارده الدكتوره ما شاء الله كان الحفل كان مشرف النهارده، واظن هو يعني خاص بمبادره ايد في ايد. تحدثينا في هذا الاطار. احنا جمعيه قطره حياه رؤيتنا للاسر البسيطه والاسر المهمشه ان احنا نقدر نساعدهم، نمد ايدينا ليهم ونعمل على ان هم يبقى عندهم حياه كريمه يعيشوها بدخل من خلال الشغل اللي هم يعملوه. حتى المرأة البسيطة من خلال بيتها تقدر تنفذ شغل ويكون في دخل يعود عليها وعلى أسرتها. فجت من هنا فكرة ايد في ايد من خلال مبادرات تنمية المجتمع، وتوافقت رؤيتنا مع رؤية هيئة سيف ذا تشيلدرن، هيئة إنقاذ الطفولة الدولية. وكان مشروعات مبادرات تنمية المجتمع شغالة في عدة قطاعات، قطاع التمكين الاقتصادي وقطاع التعليم وقطاع الصحة وقطاع البيئة. بس احنا اخترنا التمكين الاقتصادي لأن احنا هدفنا ان هو ان الاسر تعيش في حياه كريمه. طب انا عايز اقول مثلا، عايز اوضح برضه مفهوم التمكين الاقتصادي للمراه.
بمعنى ايه؟ احنا هنا عندنا السيدات البسطاء والمرأة المعيلة بتبقى شايلة هم ان هي تبقى قاعدة في بيتها وفي نفس الوقت عايزة تشتغل وعايزة تزود دخلها، فهتعمل ايه؟ فاحنا هنا فكرنا ان احنا نساعدها بمشروعات متناهية الصغر، ان احنا نساعدها ان هي تشتغل من بيتها في حرف يدوية. طب هي هتعمل ده ازاي وهي مش متدربة؟ فبناء عليه احنا فكرنا في فكرة المبادرة ان احنا ندرب الناس الاول ونأهلهم، وبعد كده نديهم كمان تسويق لمشروعاتهم وكيفية تنفيذ مشروعاتهم من خلال ريادة اعمال بشكل بسيط، ونساعدهم ان احنا يقدروا هم يشتغلوا من بيتهم. فاللي قدرنا نعمله ان احنا كمان من خلال التشبيك ما بيننا وبين القطاع الخاص ان احنا وفرنا لبعض الاسر الخامات او راس المال الاول ان هم يبداوا يشتغلوا بيه، بحيث ان هم ينتجوا من خلال بيتهم ومكانهم من غير تعب ليها، وعشان كمان تقدر تراعي اسرتها في نفس الوقت وتنتج وتسوق ان شاء الله. جميل جدا. عشان كده حضرتك برضو انت كرمت النهارده بعض النماذج المشرفه اللي تم بالفعل فعلا عملت نماذج على ارض الواقع، يعني ده انا بنحييك ونشكرك. طبعا حضرتك برضو نفذت هذه المبادره على ارض الواقع، مش هذا كلام. ده حق الناس علينا يا فندم وحق مصر علينا. جميل. انا احييك واشكرك على هذا اللقاء، ولكن برضو عايز كلمه لكافه الحضور اللي شاهدناهم النهارده في ختام هذه الفعاليه. انا النهارده في المؤتمر طبعا يعني كنا المجتمع المدني مع الحكوميين مع الاعلاميين مع القطاع الخاص، لان احنا كلنا نسيج المجتمع لابد ان هو يتعاون ويتشابك مع بعضه ويبقى في تضافر للجهود من اجل ان احنا نعيش في مستوى راقي ومجتمعنا يكون راقي ونحقق نهضه او نحقق تنمية حقيقية للمجتمع. فكلنا كنا النهاردة موجودين مع بعض متكاتفين ايدينا في ايدين بعض عشان فعلا ننهض ونحقق تنمية للمجتمع. دكتور عبير يسري رئيس مجلس إدارة جمعية قطرة حياة والزميلة الإعلامية أيضا، أشكرك على هذا اللقاء. أشكرك يا فندم، أشكرك جدا. رجعنا لكم تاني بعد ما شفنا الاحتفالية الخاصة بالاختتام المبادرة. احتفالية موفقة وتم تكريم عدد جيد من القائمين على هذه المبادرة. طبعا نتمنى التوفيق للجميع، واي حد بيقوم بعمل خيري احنا معاه، اي منظمات مجتمع مدني، اي حفلات من النوع دي احنا مع حضراتكم، لان دايما احنا بنقول صوت مهم، صوت كل مواطن مصري. دايما بنهتم بالخدمة اللي بتقدم للمواطن. دلوقتي النجم معانا يعني تهنئه بحفل زواج الاستاذ محمود محمد بالاسكندريه. طبعا كان حفل زفاف جميل جدا اقيم في نادي التجاري بالاسكندريه. هنشوف برضه الاجواء الفرحه هناك ونرجع حضراتكم مره ثانيه.
رجعنا لكم تاني بعد ما شفنا اجواء الاحتفاليه الخاصه بمحمود. محمود الف مبروك، ربنا يسعدك ان شاء الله ويرزقك بالذريه الصالحه. حقيقي ببقى سعيده سيد لما بنغطي حاجات زي كده وبنشارك الناس في مشاكلهم وفي افراحهم. ده دايما صوت مهم معاكم في كل مكان. ان شاء الله تكون حياه موفقه مع الزوجه اللي حضرتك اخترتها، وباذن الله تكملوا حياتكم مع بعض ان شاء الله. احنا قلنا صوت مهم، صوت كل المواطن المصري. ان شاء الله هنبقى معاكم دايما باذن الله، مش هنتاخر عن اي حد دعانا، ان كان في مناسبه سعيده او غيره او مشكله او فكره او اقتراح، معاكم دايما باذن الله في صوت مهم. ان شاء الله نلتقي معاكم في الاسبوع القادم مع حلقه جديده من برنامجكم صوت مهم، وهنرد على كل الرسائل باذن الله الاسبوع الجاي. اشكركم والى اللقاء في حلقه قادمه باذن الله. الى اللقاء.